الحقيقة كانت بتشرين تاني 2018 كانت جلسة تاريخية لمجلس النواب. وقتها كانت الجلسة عقدت لتشريع الضرورة، ونتيجة كتير عوامل وضغوط كنا مساهمين فيها نحن من قبل بكذا شهر، فأدرجت على جدول أعمال هذه الجلسة. وشخصيا أنا طلبت إذن وقدرت أحضر هيدي الجلسة، وعم تابع طبعا. عندما يعني وصل الدور لهيدا مشروع القانون، فطرحوا رئيس مجلس النواب على التصويت، وكانت عم تقرأ مادة مادة، وبالتالي كان عم يصوتوا النواب على كل مادة مادة. طبعا ما فيني اقول انه ما كنت عم لحق شوف، بس كنت عم شوف ايدين عم تنرفع، لانه انا قاعده بالقاعه فوق يلي مخصصه للصحافه وللزائرين مش للنواب تحت. فطبعا ما في واحد يعد الايادي، بس بتشوف في ايادي كتير ارتفعت، وهذا لا يمنع انه نقول كمان كان في نقاشات لبعض المواد، وكان في ناس مع، ناس ضد، ناس عم تتعارض، ناس يعني بدي اقولها مش رح ستر على حدا. كان في بعض المحطات يلي يعني كان في نواب عم يعني كانوا عم يناقشوا كانهم بساحه الحرب، بمعنى انه كانوا عم يعارضوا بعض المواد. وكان في خوف، حقيقه كان في خوف، أنا كنت خيفانة أنه ما يمرق القانون، وكان في خوف من بعض النواب أنه ما يكون تصديق هالقانون وأقراره يكون في نوع من المحاسبة على ارتكابات اللي صارت خلال الحرب، وهاللي في مثل اللي بتنعروا على كل حال. فمهم أخيراً أقر القانون، وكان في زقف كتير كبيرة من النواب يلي كانوا مع، وانا ما بخفيكم يعني مع من الفرح اللي عم اقول انه كل هالمسار الطويل وكل هالنضال وكل هالتعب وكل هالدموع وكل الاهالي يلي دفعوا حياتهم ثمن. نحن كل سنه كنا عم نفقد اهالي لانه بسبب المرض او بسبب التقدم بالسن او الى اخره. فكان كل هالمشاعر إضافة إلى اعتبرت كمان أنه المفقودين وصل لهم نوع من الاعتراف، تكرس الاعتراف فيهم وبحقهم أنه يا يعيشوا يرجعوا حياة مثل كل الناس، يا أما وكمان في نوع من إعادة الاعتبار لأهاليهم يلي هو نحن لا نعرف شو صار فيهم. فهيدي كانت بسميها جلسة تاريخية بمعنى الكلمة بقلب مجلس النواب، وكانت محطة تاريخية وأساسية ومفصلية بنضال الأهالي المخطوفين والمفقودين والمخفيين قسرا، لأنه هذا القانون أقر بتشرين الثاني 2018، يعني كلف هؤلاء الأهالي 36 سنة من النضال والقهر والعذاب والدموع مثل ما قلت، إضافة إلى الأهالي، إلى الأمهات والزوجات والأباء اللي فعلا فقدناهم وفقدوا انتقلوا للعالم الثاني قبل، والحرقة بقلبهم قبل ما يعرفوا مصير أولادهم. وأكيد المسيرة مكفية. العبرة في التطبيق، لأنه هناك قوانين كثيرة في لبنان، ولكن في عدد كبير منها لم يطبق أو طبق بشكل غير صحيح أو بشكل جزئي أو بشكل مشوه إلى آخره. وهون أنا بدي أقول طبعا يعني مش مفروض إنه نضيع هذا الإنجاز، مش مفروض أبداً. فعلاً بيكون علامة سوداء مش تاريخنا نحن كأهالي مفقودين، بتاريخ المجتمع اللبناني ككل بكل أطيافه وبكل قطاعاته. عم قول هيدا الشيء لأنه ما بدنا نحن قوانين زيادة تبقى يعني حبر على الورق. أول خطوة تنفيذية تطبيقية للقانون 105 2018
هو هي تشكيل الهيئة الوطنية المستقلة. هيدي الهيئة يلي ما عندها غير مهمة وحدة، يلي هي تقفي أثر المفقودين، الكشف عن مصيرهم، وتحديد أماكن وجودهم أحياء كانوا أم أموات. عندها هالمهمة، يعني كل شغلة محصور بهالمهمة، ولديها العديد من الصلاحيات التي تخولها أن تقوم بهذه المهمة. علينا جميعا أنه هذه يعني مواكبة عمل هذه الهيئة الوطنية، مواكبتها ومساعدتها ودعمها من قبل المجتمع، هي يلي بدها تساهم بتسريع عملها، بتسريع وتسهيل عملها. نحن بنعرف قديش عنا كمان عراقيل وعقبات وتحديات رح تواجه الهيئة الوطنية على الأرض وقت تبلش بعملها الميداني، وهون بيجي بقول يعني مفروض أن تتضافر كل الجهود المجتمعية لدعم وتسهيل عمل هذه الهيئة الوطنية. إذا نجحت بعملها فهي بالدرجة الأولى ستريح وستعيد يعني جزء، إذا صح التعبير، من العدالة أو عدالة الحد الأدنى لأهالي المفقودين، وتخفيف معاناتهم وإخراجهم من حياة الانتظار. يعني ما بدي طول وأقول شو يعني واحد عايش وناطر، فبتخلصهم، بتخفف له من معاناتهم وبتطلعهم إذن من الحياة الانتظار. هي أيضا مفيدة للمجتمع، ما بدي يعني مفيدة للمجتمع لأنه بيكون فعلا بلشنا نرسي الثقافة الحقيقية للسلم، مش السلم يلي لحديت هلأ بعدنا نعاني من نقصانه ومن يعني بس كان بالقشور وبالخارج، وبتساهم إذن بإعادة قيمة الدولة. لأنه نحن بنقول وقت هالهيئة معطية كل هالصلاحيات، وقت المجتمع عم يدعم عملها، وقت عم يضغط بمحلات بركي لازم ينضغط على الجهات الرسمية لتسهيل هذا العمل ولجعلها تقوم بعملها، منكون كمان عم تكون وقتها بدنا نتعامل ونفتش عن المفقودين سواء كانوا أحياء أو أموات، ما رح نقدر نميز. يعني بدي اخذ معليه رح كون شوي صريحة. يعني وقت هالهيئة الوطنية اللي كمان عندها صلاحية التعامل مع المقابر الجماعية، فوقت بدها تتعامل مع أي مقبرة جماعية بالتالي وبيكون عندها كل هالتسهيلات وكل هالدعم، وبتكون عم تتعامل مع هالمقابر، وما رح تقدر تميز انه هيدا مفقود، هيدا هويته مسلم او مسيحي او درزي او سني او ماروني او روم. معناتها عم تتعامل مع الرفات، عم تتعامل معه بمساواة وبدون تمييز، وانه هيدا مدني وهيدا عسكري وهيدا لبناني وهيدا مش لبناني، هيدا فبتكون عم تتعامل بمساواة وبدون تمييز. وهيدا بفتكر كلكم بتأكدوا معي انه هيدي من الأسس الأساسية للدولة الديمقراطية، والتي تعامل كل المواطنين وكل المقيمين على أراضيها بشكل بدون أي تمييز، لا طائفي ولا عنصري ولا جنسي ولا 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 ولا. وهون منقول ساعتها الدولة يلي هلأ مع كل ما تعانيه انه اكيد هيدا الشيء رح يساعدها لترجع تصير دولة، ولنرجع كل اللبنانيين يصيروا مواطنين مش ملحقين ولا رعاية لهذه الطائفة او تلك.